السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. النهاردة يمكن الريفيو مختلف عن العادي. دايما بنتكلم عن منتجات انا استخدمتها، سواء منتجات تجميلية للبشر او حتى للشعر. انا اليوم برضو هتكلم عن تجربتي، بس تجربتي في علاج فعال جدا في تخفيف الحموضة وحرقة الصدر. فتعالوا نتعرف اكتر على البيرولوك ونعرف ايه تجربتي معاه، مميزاته، هل هو فعلا بيفيد في الحموضة ولا مش قد كده. لايك على اللايك وشير للفيديو واشتركي في القناة وسيبيلي ورود وقلوب وحاجات حلوة كتير، دلعيني كده في الكومنتات. الحاجات دي كلها بتفرحني. يلا بينا نبدأ على بركة الله، تابعوني للنهاية لانها حلقة هتكون قوية جدا. بدأت استخدمه لما رحت للطبيب وكنت بعاني من مشاكل زي الحموضة. قال تبقى من اشهر المشاكل اللي كتير مننا بيتعرض لها. لكن الحموضة كانت عندي مش مجرد ان اخد فوار او علاج وتخف، لا، الحموضة كانت شيء عندي كتير جدا مش بيتعالج خالص، واخد الفوار زيه زي قلته ما بيعملش معايا حاجة. فبدأت ألجأ للطبيب، بدأ ينصحني بالكبسولات دي، وهي بتستخدم بغرض واحد. اول حاجة ان هي بتقلل من حمض المعدة عن طريق ان هي بتعمل على تظبيط مضخة اسمها البروتون. المضخة دي بتبقى موجودة في جدار المعدة، بتمنع من اداء عملها، بتحيث ان هي بتقلل من افراز الحموضة وبتسيطر عليها. فبالتالي بتلاحظي بعد استخدامك لعلاج البيورلوك ان انتي هتقل معاكي الحموضة بشكل سريع. الناس اللي بتعاني برضو من قرح في المعدة، ارتجاع المريء. ولكن في البداية انا حابة اقول حاجة، معلومة مهمة جدا. مش معنى ان انا استخدمته جاب معايا نتيجة كويسة ان انتي تروحي تستخدميه منك تلقاء نفسك، لا، دايما انصح ان ده يعني حاجة طبية، فبلاش نستعملها من تلقاء نفسنا. يجب مراجعة الطبيب واستشارة عشان يحدد لنا الجرعة والمدة الزمنية اللي هنستعمله فيها. من اهم دواعي الاستعمال، اول حاجة عدي معايا في ان هو بيقضي على حالات البكتيريا الحلزونية او جرثومة المعدة، بس اهم حاجة ان هو يتاخد مع مضادات حيوية تكون مناسبة، خصوصا للاشخاص اللي بيعانوا من قرح الجهاز الهضمي. تاني حاجة من الحاجات المفيدة فيه كمان ان هو بيعالج التهاب المريء المتوسط الى الحاد، وبيعالج ارتجاع المعدة المسبب لالتهاب المريء. والدواء ده مش بيعالج امراض القولون العصبي، ولكن بيقلل شوية من التقلصات والحاجات اللي بيعانوا منها اصحاب اضطرابات القولون. طريقة الاستعماله، بالقرص بيتبلع كامل من غير ما يتمضغ او يتمص مع كوب كبير من المية. يفضل تناول الجرعة قبل الطعام بحوالي ساعة، خاصة قبل وجبة الفطار. ممكن نستعمل الدواء بجرعة واحدة قبل الفطار او تناول جرعتين، الاولى بالصباح والتانية بالمساء وفقا لما يحدده الطبيب. وبيحدد الطبيب الجرعة ومدة الاستعمال على حسب كل حالة. الآثار الجانبية قد يسبب أحيانا آثار غير مرغوب فيها زي صداع، إسهال، غثيان، قيء، دوار. حالة ظهور أعراض جانبية حادة أو غير معروفة يجب التوقف عن استخدامه واستشارة الطبيب في أقرب وقت. في حالة ظهور علامات تحسس اتجاه أي من مكوناته بما فيها تورم الوجه أو اللسان أو صعوبة في التنفس أو حكة جلدية شديدة. يمنع امتى؟ يمنع الدواء ده اثناء لو في فرط تحسس من احد المكونات الموجودة فيه، او اختلال في وظائف الكبد او الكلى، وفي حالات علاج جرثومة المعدة. مهم قوي ان احنا نقول للطبيب على كل الادوية اللي بنستخدمها. لو بنعاني من بعض الامراض زي هشاشة العظام او نقص مستوى المغنيسيوم او نقص الفيتامينات في جسمنا، نتكلم مع الطبيب على كل الحالة بتاعتنا عشان يشوف هل العلاج هيكون مناسب لينا ولا.